بصراحة هون كل الناس هون جيران ميتين. موجودين هون مع جيران كلهم ميتين بصراحة. مش هنا بيتنا بعيدة شوي، بدنا نغير جو ونرحم على كل اللي مات. هم الأولون ونحن اللاحقون. أنا عجبني الجو كتير حلو بصراحة، عجبني. حلو الإنسان مرة يجي للطبيعة، مرة يجي جو البادية أو القرية. بصراحة قلبي وجعني لأنه وسط الميتين. وهون البيت موجود فيه أجدادنا وأولاده في هدي البيت الصغيرة. ما أقدر أصوركم وحدي، لازم يكونوا معي أهلي. يعني هلا الفيديو راح أحطه بقناة ميمي إن شاء الله. مع السلامة، باي.